السلام عليكم الحباب ديالي وتحية كبيرة لبنات عمي ولاد عمي. والله يحفظكم ليا كاملين والله يتاويكم الخير ومرحبا بالناس اللي راهم يشاهدوني. وبالنسبة للناس اللي قالوا لي على القضية ديال الحامض خلاو لي بزاف ديال التعليقات، وقالوا لي راه الحامض راه هبط لينا شوية، راه نشف لينا من الماء. ودابا الحباب ديالي كان الحامض ديالكم يلا درتو بحال ما الطريقة اللي غادي نوريكم. هذا راه الحامض مرقد اللي كنت شاركت معاكم. هانتوما شتو راه هود الارض ما بقاش طالع. هانتوما بقى ليا القرعه فارغه، وانا ما بغيتش الحامض ديالي يبقى فيه الماء بحال هكا هربان منه. غنوريكم الطريقه شنو غديروا لك الحامض باقي يلا درتوه تقريبا شي سيمانه بحال هكا ولا 4 ايام ولا ما كاملاش. جيبوا واحد شويه ديال الحامض غسلوه مزيان، حيدوا النبات ديالو وعقموه مزيان بشويه ديال الماء والخل، غسلوه وشلوه مزيان. وحاجه اخرى، لك الحامض ديالكم بحال ما كان يعني ضرب لكم واحد المده ديال الشهر بحال هكا ولا اكثر، ما تزيدوا فيه حتى حاجه. خذوا غير القرعه وقلبوها بحال ما شويه. غنوريكم الطريقه كيفاش الحامض ديالكم دغيا يطيب. غتقلبوا القرعه ديالكم وزيروا مزيان بنات عمي الغليقه باش ما تخرج لكم ديك لاصوص ديال الحامض. خليه واحد شويه تقريبا واحد 10 ديال الدقائق، وعاودني قلبي القرعه ديالك. بقاي كل يومين ديالها بحال ما الطريقه بحال هكا هي صافي. الحامض ديالك راه دغيا كيطيب. بالنسبه للحامض اللي كيبان لك من الفوق ناشف، هذاك راه دغيا كيطيب بنات عامي، راه كيطيب هو الاول. وداك اللي كيكون في الماء ديالو لتحت كيبقى يتعاطل لنا شويه، كيبقى غادي غير بشويه بشويه في الطياب. وما تخافوا منه ما والو، لا كانت القرعه معقمه ولا كانت مسدوده مزيان ما يدخلها لا برد لا حتى حاجه. ما تخافوش على بنات عمي والله العظيم، غا جربوا طريقه الحامض ديالي ما غتندموش عليها. بالنسبه لهنايا، راني جات معايا واحد العرام ديال الحامض اخر 2 دراهم للكيلو. والله القاسم بنات عمي لا 2 دراهم باش خديتو الكيلو. قالك لا على لا غلا على مسكين، كلشي ياكل اللي عندو واللي ما عندوش. وتبارك الله لقيته ب2 دراهم، راه خديت منه جاي لشي 5 كيلو ديال الحامض. هذا غادي ندير منه العصير، غنديرو في الكيكه. غادي نشارك معاكم ان شاء الله في الفيديو الاخر، حيت راه مع التليفون وقع لنا فيه واحد المشكله عمر بزاف ما بقاش بغى ترى ما بقاش بغى يصيفط لنا حتى فيديو. راه من البارح حنا معاقرين معاه حتى اليوم وحنا مضاربين معاه والو، حلف بحلوف ولا بغى يتقاد. واليوم قال لي ولد اختي، قال لي نقسموا الفيديو على 2، نديروا النص ديالو اليوم والنص الاخر في الجهه الاخرى. قال لك الفيديو الاخر. وهذا ما كان الصراحه كنت غنشارك معاكم الروتين ديالي كامل من الصباح حتى العشيه وما كتابش. شوف غير اللي قادك قال لي راه خاصو شي، قال لي التليفون خاصو شي لاكارت مع الديالاج اللي كتجمع فيها الفيديوهات باش التليفون ما بقاش يعمر لكم بزاف. ما عرفتش اش سمى لي ديك السميه ديالها. قال لي واحد لاكارت، قال لي راه ما ديرها مع 2400 ولا مع 2600. هو قلت لي خلي بلاتي شويه، قلت لي جاب الله تيسير غادي ناخذ شي وحيده. وحنا معكلين معاكم في الفيديوهات، ونتمنى بنات عمي غادعمونا ودعمونا الله يسهل عليكم كاملين وتعاونوا معنا ان شاء الله بالمشاهده. وراكم واقفين معايا لا يخطيكم ديروا لي غاديك البصيمه، انا مزاوقه فيكم كاملين. لا يخطيكم عليا حبايبي، راكم شفتوا الفيديوهات اللي كديروا لي البصيمه فيهم راه كيبداو كيطلعوا. وكما قال لي ولد اختي، قال لي ما كانش البصمه بحال هكا يوصل الفيديو يوصل واحد 1000 بصمه. قال لي ما غاديش تطلع لك المشاهده، راه خاص الناس قال لي يتعاونوا معاك غير بديك جيم. ديروا لي غير البصيمه الله يسهل عليكم كاملين، انا مزاوقه فيكم كلكم ديروا لي البصيمه. وانا بنات عمي بالنسبه للحامض راني نشفتو مزيان. الا كان الحامض ديالكم يلا رقدتوه بشي 4 ايام ولا 5 ايام وبالكم راه هبط شويه من الملحه ولا بالكم هبط شويه لتحت وبقى الفوق ناشف، نوريكم الطريقه باش تدركوه. غا هو ما يقيسوا لا ما لا حتى حاجه، يكون الحامض ناشف من الماء. نشفوه مزيان في شي سربيته ولا في شي حاجه صافي، وعمري بالحامض بتعمي وغرسي لداخل في القرعه ديالك. وما تخافي منه من حتى حاجه، راه ما يخسر ما يبقى على والو. غا يدك يكونوا مغسولين مزيان معقمين صافي. وبالي بالحامض ديالك عمري في القرعه. دابا القرعه ديرها عمرت مزيان غايبه لكم داك المرقه ديال الحامض طلعت بزاف، داك العصير ديال الحامض راه طلع حتى للفوق. وغادا نزير عليها مزيان، واخا القرعه غادا تفيض ليا غادا نحاول نزير عليها مزيان. وراه باقي غادي يهود ليا الحامض. دابا لزت فيها 4 ديال الحامضات تقريبا شي 4 ونص ديال الحامض. واخا غادي يعاود يهود ليا شويه ماشي مشكل، غنحاولوا اللي قالك غادي نعاودو نكملوا وحنا غاديين مع الوقت وصافي.
واش غنديرو الصراحة الحامض راه ضروري في الدار وشي حاجة مهمة في الدار، لا ما كانش هو راه بحال ما طيبتيش المرقة. دابا أنا راه كنستعملو يوميا، ضروري يكون عندي المصير فاش ما كان. وهذا ما كان بنات عمي. نتوما القرعة غتبان لكم غطفيض شوية من، واخا ما غاداش تسد ليا، غادا نحاول معاها واخا معكسة، نحاول معاها نسدها نزيرها مزيان. ودابا غادا نغسلها من برا حيت فاض ليا شوية داك الحامض. ومعليش ماشي مشكل، واخا دوكا راه طلع على داك غنوريكم سموح لي على من نمسحها. دابا راه طلع عليها داك الحامض حتى الفوق، داك المرقة ديال الحامض راه طالعة حتى الفوق بنات عمي. صافي دوكا راه ولا كله تغطى بالملحة وتغطى بالماء ديال الحامض. غا هو ما تقيسوش ليه الماء بالمرة باش ما يصوف ما يخسر ما يوقع ليه حتى حاجة. هانتوما الحباب ديالي غنزير القرعة مزيان. هانتوما شفتوا؟ صافي دابا انا شللتها مزيان من برا، غسلتها ونشفتها، غنحطها دابا فشي بلايصه مظلمه. دابا راه غادي يبان لكم، ما عرفتش كيبان لكم، راه طلع داك الماء ديال الحامض حتى الفوق. هانتوما شفتوا؟ ما بقاش كيبان الحامض كاع خاوي. دابا غادي نحطو فشي بلايصه مظلمه وغادي نخليه ان شاء الله من هنا العام الجاي يدوز عليه الصيف كاملو، وان شاء الله باذن الله غادي يكون الحامض طاب. دابا هو ما يسخن الحال، غادي يسخن الحال دغيا يطيب. ولا خليتوه في شي بلايصه مضويه راه تقريبا من يدخل شهر مارس تلقاو طاب. هانتوما بالنسبة للاخر كيما وريتكم ديما القرعة قلبوها شوية، عاود نقلبوها للجهة الاخرى. هذاك حتى هو راه قريب يطيب، بقى ليه غير واحد الشهير ان شاء الله حتى هو من هنا شوية، ما واحد 15 يوم كاملة وغادي يكون طيب. بالنسبة للقرعة الكبيرة تقريبا في رمضان غيكون موجود، الا خليتو فشي بلايصة مضوية بحال هكا تكون ضاربة فيه غير الشعة ديال البولة ماشي الشعة ديال الشمس. عندك تحطو في الشمس، ديرو غير فشي بلايصة ضاربة فيها بحال هكا البولة ديال الكوزينة صافي وراه دغيا طيب. ولا بغيتي تطولي شويه في الطياب ديالو طلعيه فشي بلايصه في البلاكار الفوق وسدي عليه خليه تما نسيه. نهار اللي تحتاجي تجبدي القرعه ديال القيا تبارك الله طيبه. وهنا بنات عمي راه الحامض راه جبتو ديال السيطرون، وغادي نشارك معاكم ان شاء الله واحد الكيكه في الفيديو ان شاء الله الاخر اللي جاي. ونتمنى الحباب ديالي تقبلوا عليا، ونتمنى ان شاء الله الناس اللي راهم يسولوني على الحامض اللي نشف لينا من الماء اشنو غنديروا ليه، كيفاش الطريقه غادي نديركم باش ما يخسر لينا ما والو. وراني وريتكم كل شيء. ونتمنى بنات عمي تبارطاجيو ليا الفيديو واشتركوا عندنا في القناه وديروا ليا البصيمه بنات عمي، الله يخطيكم عليا. وكان راكم عزازين عليا، راكم في القلب. دابا رانا جمعت الموينات كلشي غسلت الدنيا كامله، ولا لا يخطيكم عليا. ونتلاقاو ان شاء الله في الفيديو الاخر. وهذا ما كان، والله العظيم ما غبرنا عليكم غير التليفون ما بغاش يشارجي لينا، وكنتمنى ان شاء الله ما يعكش معنا على ما نجمعوا شويه نشري ديك لاكارت اللي قال لي ولد اختي. وهذا بنات عمي دوزو بخير بنات عمي، راه ما سخيتش بيكم، وانتظروني ان شاء الله في الفيديو الاخر ونشارك معاكم الوصفه ديال الكيكه بالحامض، ونشارك معاكم وصفات اخرين. الله يخطيكم عليا، وتحيه لبنات عمي نهديكم الحامض كامل.